Okay، بعد ما ضبطنا المقهى وعدلنا الجدران والارضية، باقي نعدل شيء ثاني واللي هو ال PC وال setup كامل. راح يكون عندنا PC واحد او setup كامل. راح يكون عندنا اليوم هو ال PC يكون قوي، مو اقوى شيء لكن قوي، لان اللي عندنا كلهم قديمات مثل ما شايفين، كل شيء قديم، يعني ما عندي شيء متطور، فغالبا هذا راح يكون هو اللي يتطور. راح احاول اجمع فلوس قدر الامكان اليوم حتى نجيب ال PC ونجيب يعني قطع PC نجيب جديدة وميز، ان شاء الله اني احصل ميز رخيص، نشوف ايش قد اسعارهن. Okay، عندي 143، خلينا نستغل هذه الفلوس ونجيب اغراض ونجيب مسليات وهي السوالف للمحل حتى الاشخاص ياخذون ويلعبون وهي السوالف. على ما اعتقد راح يصير الليل، لكن قبل ما يصير الليل راح اروح بالسيارة اجيب الحبشكلات مالتنا، العصاير هذين كلنا راح ناخذهن. تمام، حلو. ايضا ايش راح ناخذ؟ راح ناخذ الحلويات هذين ايضا كلهن راح ناخذهن. قد صار الحساب يا حبيبي، يا حبيبي، يا خلاص شكرا. طلعنا اليوم ما شاء الله ما شاء الله، حلو ممتاز ممتاز. يلا هسه على ما يكملون لعب الشباب خلينا يا محفوظ السلامة نشوف شنو الاسعار اللي موجودة هنا. نحتاج الى كرسي فخم يكون. الكراسي ما اعرف، اخل $200، $300، 300، 300. $200 يعني شنو؟ يعني الصراحة شوف انا هذا ما عاجبني قزاز، لكن هذا سعره 300، يعني شنو فرق؟ $100 فقط، $100 على هذا الميز. فانا راح اخذ الميز اللي هنا وراح ناخذ اللون الاصفر على مود ويا الارضية. صح والله ما ادري، يعني اذا اخذ ازرق ما يعني انا الارضية مالتي صايرة صفرة، يعني عرفت شلون؟ اصفر وابيض، فاعتقد انه الاصفر هو اجمل شيء. نشوف سعر القطع ال PC، خلينا نشوف كروت الشاشة. كروت الشاشة من $13 الى $312. احنا عندنا ب $13، فحتى لو نطور هذا، حتى لو ناخذ هذا ب $111 سوينا انجاز قوي. يعني نشوف شنو نقدر ناخذه، لكن في الوقت الحالي ممكن، او اعتقد على حسب ما اعتقد انه احنا راح ناخذ ابو ال $100 يعتبر قوي، لان هذا التطوير احنا ما راح نطور اقوى شيء، راح نطور شوي يعني مرتبه ثانية. المعالج اللي عندنا كلش رخيص. احنا راح ناخذ Intel i3، والله ما ادري. حاليا عندي $150. انا عرفت شنو الاشياء راح اشتريها، فراح اظل اتاني، راح اظل قاعد بالمحل اتاني لحد ما الزباين يجون يشترون، يلعبون قصدي، ويكملون هالسوالف. نحاول نجمع مبلغ $500 او $400 ونبلش ب، يعني هو $500 ما يكفي، لكن راح نبلش به، هذا المبلغ راح نبلش به. راح انتظر ونرجع لكم ورا ما نجمع هالمبلغ، لان يطول تقريبا ساعة او ساعتين حتى نجمع هذا المبلغ. نرجع لكم ان شاء الله نشوف. Okay، لقد عدنا بعد تقريبا نص ساعة، ساعة والله ما متأكد ما حسبت، لكن بعد فترة طويلة. اوه شو هذا؟ والله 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 لا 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 لا، وما شاء الله الشباب يلعبون Grand. هذا خلص، حلو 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 حلو. ما راح اخذ الفلوس لحد ما يخلص هذا. اول شيء اذا تلاحظون احنا عطشانين، خلينا نشرب ماي. Okay اسف، عطشانين ولازم نروح للحمام، وايضا نحتاج حلا. الحمام شغله بسيطة، ما يحتاج اروح للبيت. اعتقد الحمام خلصنا شغلته. يبغالنا الحلا. اوه ما شاء الله خلصوهن. ما بيها حل نروح للمحل، خلينا نشرب عصاير هسه. Okay ندبر نفسنا لانه المحل بعيد يا اخوان. هسه احنا نريد نشوف الفلوس، متحمس اعرف الفلوس ايش قد. عندنا $180، $180. خلينا نشوف ايش قد راح يصير. ناخذ $313، من 180 الى $313. الميز خلصنا شغلته، خلينا نشوف هنا ايش قد. Oh my God، $500 تقريبا، $500 تقريبا. بقى عندنا، عباكم خلصنا، بقى عندنا ما شاء الله الحلويات مخلصين. نشوف ايش قد، $61، وهيك يصير عندنا مبلغ $548. اول شيء يا اخوان نروح نجيب الميز. احنا اليوم نريد نشتري الميز من الاول، انا بالي بالميز الميز الميز الميز. نروح نجيب الميز. السلام عليكم. اليوم عباك راح اشتري منك ب $10، اليوم جاي اشتري منك ب $300. بسم الله الرحمن الرحيم. نقول كم؟ هاك هاي cash cash، انا ما اشتري بالدين عيني، كله كاش. okay والله شكلها فخم، لو اخليها بهذا الشكل gamer، عرفتوا؟ فخمة يا اخي، فخمة والله فخمه. نطلب ال hard ال SSD، هذا ال hard نطلب لنا واحد. وين؟ تم. okay خليناه بالصندوق. ونحتاج ايضا الى كرت الشاشه، قلنا كرت الشاشة ناخذ المرتبة اللي شوي افضل من مالتنا، احنا مالتنا قديمة كلش، احنا مالتنا هذا 13 دولار سعره، لا احنا نبي ناخذ قلنا ابو 100. هذا ايش قلت؟ هذا شنو هذا؟ هذا مو كان، هذا مو نفسه كان سعره 111. الزبدة ناخذه خلاص، راح ناخذ هذا المعالج يا جماعه، هذا راح ناخذه يعني هو يبقى افضل معالجنا، معالجنا سعره 13 دولار وقديم، فراح ناخذ هذا خلاص. 172 خلاص مو مشكلة، خلاص تم تم تم. اول طلبية لي هاي. وايضا اريد ال RAM ما يكفي، ليش؟ قد عندي انا؟ ليش ما يكفي؟ لا لا يكفي يكفي. okay اقول شنو وضع، بس check هذا ال ping، انا ال ping ما يقبل هو. خلاص جبنا RAM ثاني 4 جيجا، راح يصير عندنا 8 جيجا، كرت شاشة، معالج. خليني اروح انا اجيبن الطلبيه مالتي، على ما اعتقد انا شفتها بالخريطة ذاك اليوم. okay اعتقد هنا أنا المفروض. ايوه هذه صح؟ شنو هذا؟ هذا ال RAM اللي اشتريناه. خلاص هاي الطلبيه مالتي، ايوه جبناها هاي. خلاص شكرا لك يا حبيبي. السيارة طفت، شنو؟ خرب بالسيارة هاي، يوميا مخلصة بنزين. okay نخلي اغراض. المعالج فتحته بالغلط عبالي مو هو. بسم الله. هلا SSD خلاص ال PC دي على طول يشتغل، عرفتوا؟ بسم الله. هلا والله، هلا والله، والله كرت غريب، بس هذا اللي قدرنا نشتريه. ورامات. هذا ال boxing. بسم الله اسوي لكم boxing ال RAM. خلاص فتحناه. اخوي قاعد تلعب ماينكرافت. والله انا خجلان، بس اريدك تخلص بسرعة لانه اليوم راح تلعب ماينكرافت 4K. والله ادري هذا ما يشغل 4K بس يلا. اوه الفلوس الفلوس الفلوس. هلا والله، هلا والله، هلا والله. عمي قمنا نطلع بشكل مو طبيعي 136 دولار. راح اخليه نفس المكان، ال PC راح اخليه، يعني الميز هذا راح اخليه نفس المكان واضيف عليه هالاشياء. اذا تحبون نغير شكله نخليه هنا او نخليه هاي الجهة، يعني نشوف ما اعرف. بس ما لا وين؟ نخليه بهذا الشكل. قاعد okay بعد شوي. قاعد بهالشكل حلو. هسه ممتاز جيد جدا. نجيب الشاشة. اي قعدت صح؟ ممتاز. اسف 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 اسف. نفتح. هلا هلا. اوه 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 اوه. نعتذر اخوي على شوي عفايس وهاي قاعد نشتغل. بكرت الشاشة، بعد كارت بعد الكارت بعد الكارت بعد الكارت، يلا تفضل. بس هذا الكارت اعتقد اقوى من الكارت اللي هنا. هسه نشوف نبدله اذا اقوى حتى يكون عندنا شوي ال PC تطور الثاني. نجيب الكارت الجديد نخليه. الله حتى شكله شكله اكبر. شنو هذا الصغير هذا؟ ال hard هذا ال hard قديم، جيبه جيبه هذا درنفيس. السلام عليكم، نريد درنفيس. الله وديك. مبرد ما خذينا مبرد. طيب نفتح خوينا العزيز، جيبه حطه هنا، جيب الجديد ودرنفيس. معليش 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 شوي. ليش ما قاعد يركب؟ خلينا عفت ال hard، عف ال hard على صفحة. خلينا نركب الرامات. okay ركبنا، صار عندنا RAM 8 جيجا. معالج جديد، خلينا نفتح القديم. انا ليش ما جايبته؟ لا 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 يا جماعة ما صار. شو نفس الشيء. لا هذا حجمه اكبر صح؟ والله ما صار، لازم نغير شو اسمه؟ لازم اغير ال motherboard. ال motherboard اللي عندي سعره 48، هو هذا. خلاص طالما اللي عندي هذا اشتري هذا. اعتقد هذا يعني مستحيل يكون هو. وين؟ تفضل تفضل اخوي. ايوه قعد حلو. دقيقة بس بدي اعرف شيء، انا خاف انا غلطان والله، خاف انا غلطان، هاي المشكلة. اي والله ما يصير، خلاص حلو الحمد لله. يوه كرت الشاشة وين؟ كرت الشاشة جديد. نسيت كرت الشاشة. بس يقول لي كرت الشاشة ما يركب، لا عاد كرت الشاشة انا اعرفه يركب. يركب يركب، شلون ما يركب؟ ما تقول لي يركب غصبا عليه. Okay. Oh my God، يا الغباء، صار لي ساعة اقول ليش ما قاعد يركب، ليش ما قاعد يركب. هذا مكانه. Okay، بس اي والله بالله، ايوه خلاص بالمقلوب خليته. الله، كمل ال PC جديد. باقي شيء عندنا ناقص، خلينا نشيل السعابيل هذا من عندنا. Oh my God، طبعا جديد مثل ما شايفين، hard جديد. لازم انزل Steam وارجع اربط حسابي ب Steam وانزل الالعاب، اسوي رابط الحساب. نزلن. طيب نسوي test نشوف. بسم الله، Minecraft. حلو، 60 frame، جيد جدا جيد جدا. Grand ايش قد، Grand ايش قد. الله، والله اني اسطورة، طورت ال PC. خلاص صار اطلع يا حبيبي. PC gaming قاعد تتصفح. قاعدنا هذا نحط نشيله كله هو والميز، نحطه هنا. RAM ناقصنا بعد واحد، راح نجيب بعد RAM واحد حتى يصير عندنا رامين هنا. هذا 4 جيجا، RAM 4 جيجا. Okay، هلا والله هلا والله. كيف اجيب hard ثاني SSD؟ يصير عندنا 2 SSD. والله اني لا طوره، والله اني لا اطور الاثنينات. انا يوم كانت نيتي اطور الواحد راح اطور الثاني همين. ماكو، مخلص. اشتريته ب 21 دولار والله، شوف قد سعره. بس مشكلة خلص من السوق. جيب يلا جيب. انا حلفت اطورهن اليوم اثنينات. Okay خليني اروح اجيب لك فلوس عيني. خلاص ما عندي فلوس، راح اطول على ما اجيب المبلغ. لهذا السبب هذول القطع وين راح اوديهن؟ راح اخذهن وياي للبيت. خلاص خل اسد ال PC. وين الام شنو جابه هنا؟ خلاص هذول راح اخذهن وياي للبيت، ما احتاجهن بالمحل. لهنا وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسون تضغطون زر ال like، تشتركون بالقناة، تفعلون جرس التنبيهات. طورنا اليوم ال PC، سويناه مرتب وحلو. صارت الالعاب توصل الى 70 frame وانا مفتخر بهذا الشيء. ان شاء الله الايام الجاية توصل الى 200 و300 frame ان شاء الله، نطوره اقوى شيء. لا تنسون تضغطون زر ال like، تشتركون بالقناة، تفعلون جرس التنبيهات، وبس انتظرونا الحلقة الجاية. السلام عليكم.